بعلوم حالات سلامة تجرايلهم بتصوعو TPF لومي وقحته وجرات خمس تقوطات عروف ليجوام عبي تجراي لومي متقاعت درون كمس تخايدة ونقلاتلو عبي قنبارات راية حدش توكسي تجميرو الجنرال قعش قبره عبي كبيدة عنا وتقام وديقون هالوام حكمنا كمز دخل كلونه تفليجلو مرزا بورد إثيوبيا معرابة تجراي نابة تجراي مقبارو زن عاد جمارون تلامز كم تخونا دما منجتاتنا حابيروم سلامت عنا هابلنا تخطاتلتي كواليتي ميديا لو مسترالو حدش تحابريتاتات تحسنا لكم مقربنا لنا كساب موداتا زينانم لايك شير سابسكرايب بمقوار كسكتاتلو بخبرنا نعدم بقدامنت نوعلم حالتات السلامة تقرأي لهم زوعو TPF تومي وقحته وجرات سنة على 5 تقدات طرف ليتقم عبي تقرأي متقاعت درون خبزقات ما تفلتهم تمالي ليتي ساعات عسرتم عبي ما خلاي زوات تقرأي كتمان تجو خلت مخاين بدرون كم ستواقعم بوليستا كتما قلت لهم اتي قنبلا درون عبي قابينا هتن مخاين كم زعلبن باتي دبداب دما حدا مراح مكينا هيوتو كسئن كلهم خالي تحقا غازي دما غوسيلو هوسبيتالي خمزاتو عزازي بوليستا كتما تسفايا مارا قلتهم هتن مخاين ايسوزن FSRن زعينة كوين اتحانتين بانانا زعينا اتخاليت دما زيتن بربران سامنان كالوتن اقوحس نقد زعينا منبارا تقليتلهم بتمساسالي ابوردا حفرومن غندبتاين دبداب درون كم استفصمه زرخبني حابري تردم اتي اب حفرومن غندبتان استفصمه دبداب درون اب هيوت سب زورد حادقه بنصراي تفلطن ابتي اب غندبتا بوغحته 11 فرقان اقطاطراق استفصمه دبداب ابللي بربران كالوتن نقداو قحتن زعينا زنبرت مكينا كم زعلبته فليجلو ابز حلفه قدام سنبت جمره وطري امونغو تراوش ኢትዮጵያን حيلታት ትግራይን ናብ ግጭት ከም ዝተሰጋገረውን ክግለጽ ቀኒሎም عبي قنبارات رايا حدش توكسي تجميرلهم لومي طر 23 2018 عام تمرت عبي قنبارات رايا جرجر بيسوبرن كمون عبي كابتات قنجغارا حدش توكسي تجميرلهم بتوسا خدمه بيشوبر شقاي كتما وردي الخاون حزي جميرملهم منصر غارا وردي الخا عبي زركه فلي بوتام قنجا غارا خوينم بتوات حوحات مورتال مدرباي كم جمرون لومي زرخبني حابريتا يمرختن بوجراتون توكسي قاتلو خمزلون بجنبار سلمتي زجمر وجه لهم ونزقت على خينهم زفز حسراوت تريف دفاع حزكو واقع كم زي خلن مستر سراوت محلاو زبهال كم زيلن بحافشام كم تلكاو مكيار حرقة خمزلو كجنزبن داقم كحاسبن يجورو له تبايلهم توم أبي كوابي ديما مجراه كواجو زقنو يتقارلتي 10 حدا كر 10 حدا زقصلو درجة خلهم أبتروات كزم كوابي مجراه كم زلون حكمنا يلن معين مقبن يلن سان حاجازين بساعات يموتو خمزلو سترخوا حابريتا ملختم توم بسلمت زقصل عطقات قدمت ماليو ودي غتيرا نابشرم كريوم خيدو خمز نبرن كمنا كمزيلن تعازيو متيلوم مالينا اواش خيدو نسلوم نستبحالم 100 نرسن 100 هيلز اوفيسر نابشرك خدو ماميخا صناحي كمزولون تفليتلوم جنرال قعش قبره عبي كبيد هجعنا وتقامو ديو همزلو تفلتو ازي كمزيلون هالو حكمنا ون ملو تخلكلو عبي كبيد سقاية كمز ركبن حزون ازي كبور عيانا فتحين كركب عبي استفلالي بوتاتات جميروم زلو وقعات تتو كبلون كلو قداي تقراي زقدسو اكال جامو بموفاي تقراي كابي داقم تنتا كدحني قباتا بايلو عبد سومون عبي كليل تقراي وردا تسلمتي همونغو سراوت ኢትዮጵያን حيلታት ትግራይን حدش ግጭት خمس تلعله كقلات غنيوم بعسر شمونت دري አቆጣጥራ ገዝ عبي ከባቢ ማይዳ ጉሻም በቀበተ አጥዋር ተሰኒ ወገ ከምስተወልዕም ሓደ ነባሪ ይገልጽም እቲ ስሙ ክትቃሰ ዘይመረጸ ተቀማጭ ጸለምቲ ጣብያ ዳገብራም እቲ ወጥሪ አበዝ ሓለፈ خدام ሰንበት خمس ጀመረ ይገልጽም ካብ ሰውኒ ጀሚሩ ድማ ናይ ሙሉ ወገ ከም ዝዓረገን ብሶኒ
ቅድمي دحر ساعات بسلسة كابتات مجرى ماي صبرن انبا مادرن داغبراين توكس نيرو بموال داغبراي دبداب درون كان بستفصم يغلጽ ሶሉሱን በመካናይዝድ ዝተሓገዘም ደብዳብ ኔሩ ክበልዎን ይውስኽ መጀመሪያ ዛአቶ እግረኛ ሰራዊት ትግራይ መኻኑን ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ድማ በከቢድ ብረትን ድሮንን ደብዳብ ከም ዘካይደ ገለጽሎም ረውዕ ዳርጋ ሙሉ መዓልቲ ኣብ ሰለስቲኡ አንፈት ቶክስ ኔሩ ኣብ ዲማም ቀልበሊንን ከባቢ ምጭራን ተከዘቀልቀልን በሐሙስውን አጋገዘ ጀመረ ክሳብ ዓርቢ ካብ ዳገብራይ ጀሚሩ ክሳብ ጥቃ ጣብያ ፍየል ውሃ ውግእ ተኻይድሉ እቲ ቀዳመ ሰንበት ጀመረ ተራ ቶክሲ ካብ ሰኑቴዙ ናብ ስሩዕ ውግእ ከምስተ ሰጋገረ ይገልጽ ኣብ ነበርቲ ዝወረደ ጉዳት እንተሎ ተሓቲቱ ድማ ክሳብ ሽዑ ኣብ ታሕታይ ጸለምቲ ኣብ ሰላማዊ ህዝቢ ዝወረደ ጉዳት ከም ዘይረአየን እቲ ጉዳት ኣብ ሰራዊት መንባር ሓቢሩ ኣብ ላዕላይ ጸለምቲ ብፍላይ ኣብ ዳገብራይን ከባቢውን ግን ክሳብ ሕዚ ደብዳብ ይካይድ ከም ዘሎ ገሊጹ ነዋሪ ናይቲ ከባቢ ብሶኒ ተዳሂሉ ሃዲሙ ከም ዝነበረን ድሕርኳ እንተ ተመለሰ ደብዳብ ምስ ጀመረግና መረበቱ ክሓድግ ከም ዝተገደደ ገሊጹሎም ቢቢሲ ብዛዕባ ከባቢ ጸለምቲ ደብዳብ ድሮን ዝተኻይዱ ዝተባሃለ በሳልሳይ አካል ከረጋግጾ ይካለን ኣብ ዝዋደው ትግራይውን ወጥሪ ከም ዝነበረ ጸብጻባት ይሕብሩ ሰራዊት ኢትዮጵያ ኣብ ከተማ አላማጣ ካብ ዝነበረ ማዓስከራቱ ከም ዘንሰሓበውን ተፈለጠሎም መንግስት ኾነም ጊዜያዊ መንግስት ትግራይ ብዛዕባ እዚ ዳግማይ ናብ ሙሉእ ኩናት ከይዓርግ ስጋት ፈጢሩ ዝርከብ ግጭት መግለጽ ይሃቡን ኣብ ትግራይ ተገልገልቲ ኣብ መዓልቲ ልዕሊ 2000 ብር ከየውጡ ተደሪጆም ከምኡውን መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያ ናብ ትግራይ ዝገብሮ በረራታት ሳልሳይ መዓልቱ ደወቢልዎሎም መረጻ ቦርድ ኢትዮጵያ ምዕራብ ትግራይ ናብ ትግራይ ምግባሩ ዝናደ ጅማሮን ሰላም ዘምጽን ከም ዝኾነ ምንጭታት ሓቢሮም መረጻ ቦርድ ኢትዮጵያ ኣብዚ ዓመት ንዝሳለጥ መረጻ ምዕራብ ትግራይ ናብ ትግራይ ምግባሩ ዝናደ ጅማሮን ሰላም ዘምጽ ከም ዝኾነ ምንጭታት ሓቢሮም እቲ መረጻ ቦርድ ኣብ ከባቢ ዘሎ ወረርቲ ወጪኦም ተመዛበልቲ ምስ ተመለሱ ከካይዶ ተስፋ ከም ዘለዎ እቶም ወገናት ገሊጾም ኣብዚ ሰዓት ኣብ ግንባር ምዕራብን ደቡብን ኣብ መንጎ ሰራዊት ትግራይን ሰራዊት ምክልኻል ሃገርን ጎንፂ ከም ዘሎን እነስዒው ድማ ሎም ለይቲ ኣብ ከባቢ ይሓ ባናናን ሽንጉርትን ጻዕናም ህይወት ሓደ ሽፈር ዝቀጠፈ ደብዳብ ድሮን ከም ዝተኻይደ ድማ ንምፍላጥ ተኻኢሉሎም መንግስቲ ፌደራል ነቲ ተጀሚሩ ዘሎ ጎንፂ ንምግታም ኣብ ምዕራብ ዘሎ ዘይሕጋዊ ምምሕዳር ብምፍራስ ተመዛበልትን መሬትን ክመለስ ነጽውዕ زخبركم تخطاتلتي كواليتي ميديا لو مسترالو حدش تحبريتاتات نزوم مستخطاتلكم يمسلون يروم نتسنى مكتالكم دما هزينا انا مسكن سلام